السلام عليكم. تمكنت مديرية التجارة وترقية الصادرات لولاية بازا من حجز وإتلاف أزيد من 287 كيلوغرام من اللحوم والأحشاء في كل من بلديتي الداموس وبوسماعيل، كما سجلت أزيد من 13 مقترحا لغنق المحل عبر تراب الولاية. وكشفت أمس مديرية التجارة وترقية الصادرات لولاية بازا أنه في إطار لجان الرقابة خلال شهر رمضان قام أعوان الرقابة لمفتشية التجارة بالداموس رفقة الدرك الوطني والمفتش البيطري بعملية حز وإتلاف كمية قدرت ب 223 كيلوغرام من اللحوم والأحشاء لعدم احترام شروط الحفظ والنقل وعدم وجود الوسم البيطري في لحم الغنم. كما قام أعوان المفتشية الإقليمية للتجارة ببوسماعيل رفقة المفتش البيطري بعملية حز وإتلاف لدى بائع اللحوم والدواجن ببلدية بوسماعيل لكميات من لحم البقر مجمدة وغير صالحة للاستهلاك وأحشاء الدجاج مجمدة وغير صالحة للاستهلاك بكمية إجمالية تقدر ب 64 كيلوغرام، منها 49 كيلوغرام لحم بقر و15 كيلوغرام أحشاء الدجاج.